اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم
حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون